كل طابعة ثلاثية الأبعاد إلها نفس مبدأ العمل. كل طابعة بتحول النموذج الرقمي اللي صممته على الكمبيوتر لإشي ثلاثي الأبعاد عن طريق إضافة طبقة بعد طبقة عشان يصير عندنا النموذج هذا ثلاثي الأبعاد. طبعا هذا له مصطلح بديل اسمه التصنيع المضاف أو Additive Manufacturing. هاي الطابعات لما نقارنها بالطرق التقليدية زي عن طريق الحاسوب CNC أو عن طريق الحقن والقوالب، هاي الطابعات ما بدها أدوات خاصة أو قوالب عشان نبني النموذج ثلاثي الأبعاد. طب من وين بتبلش هاي العملية؟ بتبلش هاي العملية عن طريق تصميمك لهذا النموذج ثلاثي الأبعاد على برنامج معين. بعدين بيجي هذا البرنامج وبصير يقطع النموذج تاعك لطبقات ثنائية الأبعاد 2D layers، بعدين بحولها للغة الآلة زي الجي كود عشان تدخل على الآلة الطابعة وتطبع لك هذا النموذج ثلاثي الأبعاد. ومن هون ببلش الاختلاف حسب نوع عمل الطابعة. أول طريقة اسمها FDM واللي بتذوب البلاستيك وبعدين بتحط الطبقات عن طريق فوها زي مسدس الصمغ مع دقة كتير عالية بتحكم فيها الحاسوب. أو مثلا طابعات SLS اللي بتستخدم الليزر عشان تذوب الطبقات الرقيقة من البلاستيك أو المعدن عشان تصمم هذا النموذج ثلاثي الأبعاد. وحسب نوع الطابعة تاعتك وحجم النموذج قديه هو معقد، ممكن الطباعة تاخذ من 4 ل 18 ساعة، ونادرا ما بيكون هذا النموذج جاهز وبدك تشتغل عليه شوي بإيدك، وهذا برضه رح ياخذ كمان وقت. طيب خلينا نحكي لكم شوي تاريخ على السريع. مؤلف الخيال العلمي آرثر سي كلارك وصف هاي الطابعات بال 1964. أول طابعة ثلاثية الأبعاد كانت بال 1987 من تشكل، وكانت تستخدم الأشعة فوق البنفسجية الألترا فايولت عشان تجمد السوائل لبناء هاي النماذج. بالتسعينات والألفينات طلعوا طابعات تانية بتقنيات تانية زي ال FDM اللي حكينا عنها وال SLS، وهاي الطابعات كانت كتير غالية. طيب احنا كيف ما سمعنا عن هاي الطابعات من زمان مع انه اول طابعة موجودة من ال 1987؟ لانه بال 2009 انتهت صلاحية براءة الاختراع لتقنية FDM، وعلى اساسه الشركات صارت تتنافس عشان تصنع هاي الطابعات ثلاثية الابعاد اللي كان سعر الطابعة 200 ألف دولار صارت ب 2000 دولار بس. ولازم نفهم انه هاي تقنية طباعة ثلاثية الابعاد تيجي معها مزايا كتير. الطباعة ثلاثية الابعاد بتخلينا نصنع القطع بشكل اسهل واللي ما بنقدر نصنعها بطريقة أخرى، وهذا معناه التعقيد الهندسي ما بيجي بسعر أكبر، والنماذج المعقدة بالنسبة للطابعات ثلاثية الأبعاد نفسها نفس الأجزاء الأبسط التقليدية، ومرات تكون أرخص عشان تستخدم مواد أقل. بالتصنيع عن طريق القوالب والحقن كل جزء أو نموذج بده قالب جديد، وهاي القوالب غالية جدا وما بتقدر ترجع تكلفة القوالب إلا إذا صنعت آلاف القطع. بس لأنه هاي الطابعات ما بدها أدوات خاصة فأصلا ما في تكاليف بدء للتصنيع، وبيعتمد السعر على المواد اللي تستخدمها لتصنيع القطعة بس. ولسه في كتير مميزات للطابعات ثلاثية الأبعاد، وإذا بدكم تعرفوا عنها أكثر تركت لكم الروابط تحت. بس إحنا وين بنشوف هاي الطابعات؟ بالوقت الحالي بقطاع تكنولوجيا السيارات الاستخدام الأكثر شيوعاً للطابعة ثلاثية الأبعاد هي طباعة النماذج الأولية للسيارات والأدوات اللي بنصمم فيها هاي السيارات. بيستخدموا صناع السيارات هاي التكنولوجيا عشان يتأكدوا من صحة الأبعاد والشكل للقطع اللي بالسيارات زي المراية الخلفية. تعرفوا إنه فورد شرت ثالث طابعة ثلاثية الأبعاد على الإطلاق، كان هذا بال 1988، وهلأ بال 2020 فورد ادعت انها طبعت اكبر قطع معدنية بالسيارة بالتاريخ واخذهم 5 ايام عشان يطبعوها. ونروح للألمان وبي ام دبليو بال 2010 تجاوزوا 1,000,000 قطعة مطبوعة ثلاثية الابعاد، يهدفوا ان يوصلوا ل 50,000 قطعة مطبوعة بالسنة الواحدة. وبالإضافة لقطاع السيارات قطاع الطيران بيستخدم الطباعة ثلاثية الأبعاد. جنرال إلكتريك طبعت 30,000 فوهة وقود لمحركات الطيارات ليب بأكتوبر 2018، وكانوا بيطبعوا 600 قطعة بالأسبوع على 40 طابعة، وقدروا يدمجوا 20 جزء فردي كان لازم يلحموهم مع بعض بنموذج واحد مطبوع ثلاثي الأبعاد، ووزنه كان أقل ب 25% وأقوى ب5 مرات. وفي قطع مطبوعة ثلاثية الأبعاد بالبوينغ 787 الدريم لاينر. بال 2015 يقدر أن بوينغ عندها أكثر من 20,000 قطعة مطبوعة ثلاثية الأبعاد بالطيارات تاعتهم. أنا أركب طيارة مصنوعة ثلاثية الأبعاد؟
وتخيلوا انه وصل الموضوع انه في شركات تستخدم الطباعة ثلاثية الابعاد عشان تصنع اكل. في شركة بتدرس التكوين البنائي للحوم وعلى اساسه بتصنع لحوم نباتية بنفس بنية اللحوم. وهلا في مطاعم تقدر تقدم اكلها عن طريق الطابعات ثلاثية الابعاد اللي بيوفر وقت ومجهود كبير. طيب نقدر نطبع مباني بالتكنولوجيا هاي؟ أكيد مع الطابعة ثلاثية الأبعاد في دراسات بتحكي إنه هاي التكنولوجيا هو مستقبل البناء، وإنه من الممكن إنه نطبع أبواب أرضيات حتى المنازل الكاملة بالتكنولوجيا هاي. وأخيرا نوصل لمنتجات المستهلك. في كتير أشياء بالسوق مطبوعة عن طريق الطابعات ثلاثية الأبعاد. واحدة من أكبر الشركات صارت تصنع بالطابعات ثلاثية الأبعاد وهي أديداس، اللي أعلنت إنها رح تصير تستخدم هاي الطابعات بإنتاج الأحذية بشكل كبير. وبتعرفوا إنه بتقدر تطبعوا عدسات كمان بالطابعات ثلاثية الأبعاد. لما الشركات بتصنع هاي العدسات بتصنعها من مادة خام اسمها بلانك، بس لما بتتصنع بس بيستخدموا 20% من المادة الخام هاي، والباقي ما بيقدروا يستخدموه. كمان المختبرات لازم يكون عندها عدد كافي من المواد الخام حسب طلب الناس عشان يصنعوا هاي العدسات. عشان هيك اجت هاي التكنولوجيا وحلت هذا الموضوع. وطبعا في كتير تطبيقات على هاي التكنولوجيا زي طباعة الأسنان أو الأعضاء أو بالفضاء أو المجوهرات. ويمكن يوم من الأيام نشوف سياراتنا، أثاثنا أو أكلنا كله مطبوع ثلاثي الأبعاد. إذا عجبتكم الحلقة لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. أنا أحمد وهاي قناة بالعربي. سلام.